برد والله برد. يا رب بجاه نبينا محمد يفصلوا الانستغرام زي ما فصلوا الببجي والتيك توك على الخبايص اللي انتم بتخبصوها. بتعرف شو بدنا نسوي فيها؟ بدنا نقليه. تفضل. ما انت علمك. متى اخر مرة انغسل؟ لا هذا بالمسح ما بنغسل. طحنون؟ هون. يلا شوف. اشعل، تعالي ديري ديري. شميت الريحة انحرق. شو اللي بحاول؟ خلص ما عادي هذا مش يما ايش هاد؟ ايش هاد؟ هيك لازم الحليب يكون. ليش؟ اللون؟ فلفل اسود هذا ما مش حليب. خلص. طيب نحط هسه قشطة. حسب ما فهمنا انه القشطة حسب الرغبة، انا لا ارغب. طيب بعد القشطة بنحط حليب مكثف. هاي ليه عليها قهوة؟ استنى اشوف هذا شو صلاحيتها، بس بعد اذنك شو صلاحيتها؟ بمزح ولك لا. شو صلاحيتها؟ ولا شو؟ هيو يي يي اشوف 2020 يا زلمة ممسوحة مسح. كل اشي غلط عم بيصير في القعدة هاي. هذا مش مكثف، هذا مو مكثف، هيو حليب مركز. شايف؟ انا بعرف الحليب المكثف ما بيكون مي زي هيك. stop stop اشوف stop. منيحة ممتازة. يلا نذوب الشوكولاتة يا باي. اعمل بايدي. بدنا نخلص. هاي هيك ليش هيك شكلها هاي؟ هيك هيك لازم تكون نايمة. استغفر الله العظيم. طب ماكل بروستد. اللهم لا شماتة. طلعت الحطبة هي الحطب. والله انا زي الحطب. ولا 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 احو في مجال ندوق. حيا.